روح من هناك، من هناك روح. كنت تتهون روح من هناك، انا جالس بس روح من هناك. محمد بس شوف البروز هذا. ايوه جيب النور من فوق كذا من فوق. هذا الاخير بعدين هو اللي طلبه بين لا تغيب، لا تغيب بقول لك. خلاص كده تيجي؟ ها؟ جربت شو جربت بس لا تغيب حلوة. لا هي الوالدة هنا تطوف. ده عشان دخان بس. شكرا جزاك الله خير. قول آمين. Lihat brush teh, cak su. ايش فيه؟ ايه قفل يمشي. انزل محمود هذا خذ هذا صار كيف ظهور الحين يقول لي هنا بقول الظهور خش على الكعبة. ما فيش خلاص. ما فيها ولا مسح هدك. خذ لك واحدة كذا بعد الله يديكم العافية.